عايش قولكم في الفلاكون. فلاكون روعة. دولشي جبانا دولشي الشاين، وعدكم باش نحكي لكم عليها. جوست انا حبيت نوريكم الفلاكون باش يكون اوضح لكم من الاول، ومن بعد ندخل بليز اون ديتاي. برشا فخامات حصيلو توا تنحكي لكم على الكومبوزيسيون. حصيلو توا باش نهزكم في رحلة باش تكتشفوا الكونتوني نتاع البارفان شنية في وسط الدبوزة. سي نوز انتريس لو بلوس. نعرف فما عباد يموتوا على الفلاكونات والفازات، اما يحبوا شنية الريحة من داخل. عطينا شنية الكومبوزيسيون. توا باش نحاولوا ماكسيموم هكا نوصف لكم، باش نعطيكم انا وقتاش تصنعوا كل شيء والكومبوزيسيون، بعد نوصف لكم شنية لي كومبوزيسيون اللي يمشيو هكا مع بعضهم في وسط البارفان وعلاش عجبتني. بارفان خدمت في 2020، خدمتها لو ني ديغيغ سو بارفان عندك ماري سلاماني. البارفان فلورال فرويتي، الكومبوزيسيون نتاعها ما نحكي لكمش. انا ديجا حكيت على دولشي جبانا دولشي الجاردن. سي ان بارفان فيها نوت فانيي كريمو على الاخر كبارفان، تنجح في الشتاء على الاخر وبنينه. ديجا عملت عليها فيديو تيك توك. البارفان هذيا باغ كونطخ البارفان هذيا تنجح ربيع وصيف مش نورمال. الكومبوزيسيون نتاعها ولي نوت سولير اللي فيها ينديكيو اللي هي لازم تستعملها كان ربيع وصيف. لي نوت اللي موجودين هك لي نوت سولير، نوت اوزونيك والحكايات هذيك تنفسرها لكم من بعد. اما باش ندخلوا في لي كومبوزيسيون اللي موجودين في النوت دو تيت، عندك حاجات فرويتي، عندك المونك، فما نوت اخرى نسيتها. عندك باغ اكزومبل البامبلموس فوالا الزنبيع. ومن بعد في قلب البارفان تلقى دي فلور بلانش. هي اكثر حاجه اللي طاغيه في وسط البارفان لي فلور بلانش. عندك الجاسمان، عندك التوبيروز، عندك فلور دورانجي. هي والاسبي فرويتي والنوت اسبيريدي نتاع البامبلموس يمشيو اون هارموني مش مع لي فلور بلانش اللي موجودين في وسط البارفان. في النوت دو كور فما حاصيلو دي نوت اخرين اللي هما سيل دو مير باغ اكزومبل الملح نتاع البحر. عندك النوت سولير تنزيد فاسري لكم كيما قلت لكم، ونوت اوزونيك. هذوما دي كومبوزيسيون موجودين في قلب البارفان. ومن بعد في الباز نتاع البارفان اللي هي الفون نتاع البارفان حاجات ما اكسح. عندك الموسك، عندك الموسك، عندك البوا دو سونتال والبوا بلون قال لك زاده، والبوا بلون موجوده في الفون تاع البارفان. دونك لي كومبوزيسيون هذوما ديجا لي بليزيور كومبوزيسيون موجودين اللي موجودين في البارفان، لي بليزيور نوت موجودين في البارفان يوري الفريشور نتاع البارفان هذيا. اما راهو فيها كوتي بنين على الاخر. لي زاكور اللي باش تشمهم الاولانيين في البارفان عندك فلور بلانش، خاطر اكثر حاجه طاغيه فيها كالجاسمان، فلور دورانجي والحكايات هذيك. ومن بعد فما اون باراليل مع الجاسمان ريحه عالميه، ريحه الجاسمان فلور دورانجي توبيروز مخلطه حصيلو بحاجات اخرى اللي هي دي نوت فرويتي، المانغ والبامبلموس. البامبلموس الزنبيع لاحظتها انا شميت بارفان في الرجال تنجم تقول فما ان سيغتين سيميلاريتي ما بيناتها هي وهذه في الريحه اللي فما فلور دورانجي كي تخلط مع البامبلموس. راهي ريحه بنينه مش نورمال حسيب. ما نجمتش نوصفها. كي تشمها تحسها فرويتي كبارفان، مي لاسبي فلورال هكا يجي يعطي ان اكيليبر في وسط البارفان. وفما دي نوت باش يجيو يعطيو اكثر فريشور للبارفان. عندك بار اكزومبل البامبلموس الزنبيع معروف نوت اسبيريدي، لي نوت اسبيريدي يجيو يعطيو فريشور مش نورمال في وسط البارفان. النوت اوزونيك اللي حكيت لكم عليه جاي من كلمه اوزون، طبقه الاوزون. دي نوت حصيلو اكتشفوهم عام 1840 جو كروا، وهي مكتشفينهم من قبل من لونتيكيتي. اما اوفيسيلمون معناها وعطاو الاسم هذا لي نوت اوزونيك والفازات كيما هكاكا من 1840. قال لك هذيا دي نوت موجودين في الاتموسفير، الريحه نتاعهم فيهم برشا فريشور، سا سون لو بروبر على الاخر. قال لك نوت كلوري معناها جاي من كلمه كلور اللي هي الجافيل، تحسها هكا ديجا. قال لك الريحه هذيا تشمها كي تصير لا فودر وكل شيء
وبتجيب تصب الشتاء تشمها ديجا الريحه هذيك لا نوت كلوري هذيك في الاتموسفير تتسيب جاي من لوزون. والسيل دو مير باش يجي يعطيك الكوتي مينيرال تحس روحك على البحر. هما هذه اللي يحبوا يعديوه في وسط البارفان اللي نوت اللي تشمهم باش يرجعوك هكا دي سوفونير نتاع بحر لك الكونفور الحاجات هكا كونفيفيال على الاخر. تحس روحك مرتاح تحس روحك اون ليبرتي. علاش اون ليبرتي؟ على خاطر كنت تخدم حاسيلو ومشيت اون فاكونس وك الراحه وك الفازات اللي تحسهم وك السنساسيون اغريابل اللي تحسها باش تمشي للبحر باش تمشي تصيف وكل شيء. النوت سولير هذايا في كومبوزيسيون اسمها ساليسيلات دو بنزيل حاسيلو. الكومبوزيسيون هذه كومبوزيسيون تخرج دي فيجيتو معينين يكستراكتيوها ويتراتيوها معناها دون فاسون شيميك وكل شيء. هي انكولور ما فيهش لون فيسكوز معناها المخاط حصيلو وريحتها ليجيرمون فلورال حصيل. ديجا الكومبوزيسيون هذيا يستعملوا فيها في وسط لي كريم سولير وكل شيء. اول واحده بدات بها لوريال كي لقاوها لقات سوكسي كبير ويستعملوها. علاش؟ عندها une certaine capacité الكومبوزيسيون هذيا ساليسيلات دو بنزيل اسمه. يجيو باغ اكزومبل يبي يحطوها في لي كريم سولير وهي عندها لا بروبريتي انها تابسوربي لوفي وكل شيء اما ريحتها بنينه. كي جات لوريال استعملتها حصلوا في الكومبوزيسيون وكل شيء نتاع الكريم سولير عملت اكسبلوزيون ماهيش عاديه تتباع على عجله الكريم سولير هذايا. جاو حبوا بويسكو جاتهم ريغلومونطاسيون وكل شيء باش ينقصوا على خاطر يعمل دو لاليرجي الكومبوزيسيون هذيا اكتشفوها تعمل دو لاليرجي. جاتهم حاسيلو ريغلومونطاسيون نقصوا منها وكل شيء. كي نقصوا منها البرودوي ما عادش يتباع كوم يلفو. دونك الدومين نتاع البارفيموري والغام وكل شيء انتبهوا للحاجه هذيك وبداو يستعملوا فيها في وسط البرفانات. جاو يلقاو انه الكومبوزيسيون هذايا انكري في وسط العبد معناها ريحتها في الميموار الفاكتيف نتاع العبد انكري على الاخر وكل ما يشمها يتعمل له ديزانتراكسيون هكايا في مخه وتخرج له دي سوفونير نوستالجيك حاجات هكا تزيد تقربوا انه يكونسومي ان برودوي مخدوم بالحاجه هذيك. لي زونتربريز الكبار راهو يعملوا اي حكايه راهو باش يوصلوك اكرو لحاجه معينه فهمتها. دونك في الكادر ليغال باغ اكزومبل لوتيليزاسيون دو سكر في الماكله وكل شيء يانسي دو سويت يستعملوا دي كومبوزيسيون باش يخليوك اكرو معناها الريحه معينه ولا تنسيتيك باش تشري. البارفان هذايا في التناسيتي والسياج نتاعها سياج بويسون مش نورمال قوي فين تمشي هكا الريحه تتصيب في بلاصه. السياج بويسون التناسيتي موديري حاجه متوسطه. ربيع وصيف راهي كما قلت لكم ريحه كي تمشوا تكتشفوها. نحبكم ترجعوا دون لي كومونتير وتحطوا لي كومونتير وتقولوا لي شنو رايكم. البارفانات فما بارفان سيميلير اللي هي سون دي جو اول مره نراها صدقوني جامي شميتها نتاع جورجيو ارماني. هي كيما الجام اكوا دي جو. ان شاء الله هكا عطيتكم اونفي وهكا شويه كيوريوزيتي انكم تمشوا تكتشفوا البارفان هذا. اكثريه العباد حصيلوا اللي يشموا سو جون دو بارفان انا ديجا شممتها برشا عباد عجبتهم على الاخر حصيلوا. نوبليي با دو فوز ابوني على شين كان عجبتكم الفيديو لايك ونقول لكم دون اون بروشين فيديو ان شاء الله.